حفرت بغبار الزمن وحروف أعدمت وأخرى تجمدت ذعرا. إلهي لعم أعد أرغب بالنظر إلى تلك المرآة مجددا. إلهي إنني أسكب أنفاسي في هذا العالم اللعين ولكنها لا تنفد. أهي متجددة؟ إلهي أجبني. لم أعد قادرة على إكمال المشهد. أأنا وحدي هنا أم أنك هنا معي؟ إلهي ألم تعرف مسبقا بهذا؟ إلهي أرجوك ارفعني إلى تلك السماوات العالية. ربما أجد معطفي الذي سرق مني منذ 9 سنوات مضت. 9 سنوات لم تنسني معطفي بعد. أتنفس شهيقا ثم زفيرا. أتنفس سريعا أسرع وأسرع. شهيق زفير شهيق زفير. أسرع أتنفس أسرع. ثم أتساءل. إلهي هل رحلت كما رحلوا وتركتني وحيدة؟ ما فائدة الإنسان بلا مشاعر، بلا حب، بلا كره، بلا دفء؟ ما فائدته حين لم يعد بمقدوره أن يشعر بشيء؟ لما أقف أمام المرآة؟ كيف سأتمكن من إخبارها أنني لم أعد أصلح للحب وأنني قد توفيت منذ زمن؟ تسمع أصواتا بعيدة تنصت أكثر. الرحيل لا البقاء، الرحيل لا البقاء. تتعالى الأصوات. الرحيل لا البقاء، ارحلي ارحلي. تصطدم دموعها بالأرضية الباردة ثم تتذكر. قوية كالصخر، قوية كسد عملاق يغربل الماء يمنع الفيضان. آلهة ماء تجمع أوجاع العباد بغيمة داكنة اللون. يهطل المطر يغسل العيون، كل العيون إلا عينيها.